بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم اخواني واخواتي، اخوكم محمد صالح، شركة الاتحاد العقارية في تركيا سكاري واسطنبول. كما عودناكم ان شاء الله دائما نقدم لكم افضل عروض في سكاري واسطنبول. اليوم عندي عرض شقة للبيع مع الاثاث، شقة راقية، طبعا الاثاث مالتها صفر، شقة 3 غرف وصالة، طابق ثالث، مصعد من الارض. الشقة بأرنلر قرب سوق الاربعاء، شقة جاهزة وما تحتاج اي مصرف. هاي مدخل الشقة، بسم الله ما شاء الله. هاي أول شيء البداية عندنا هنا تواليت شرقية، هاي خزانة عند الدخول، يعني باب الدخول. بسم الله. هاي المطبخ مالتها، طبعا المطبخ مالتها صفر، طبعا أدوات صفر، غسالة صفر، الثلاجة صفر، غسالة الصحون كلها صفر، غسالة الملابس اللي هي تكون هنا كله صفر، يعني صاحب الشقة مشتري كله جديد. الشقة للبيع مع الأثاث، الشقة ما تحتاج أي مصرف. المساحة 135 مساحة البناء، مع البالكونات المساحة 140 متر. أرنلر قرب سوق الأربعاء داخل المجمع. البناية مكونة من 5 طوابق، الشقة طابق ثالث. نتوجه لتفاصيل الشقة الباقية. هاي الغرفة الأولى عندنا، هاي الغرفة الأولى، غرفة النوم الأولى. هنا عندنا الحمام الغربي، ما شاء الله الحمام كلش واسع كما موضح أمامكم. طبعا الحمام هم مصفر. هنا عندنا الغرفة الثانية، صورنا الغرفة الأولى، هاي الغرفة الثانية أيضا غرفة منام. طبعا الأثاث مثل ما ذكرت صفر، غرف النوم صفر، باقي الأثاث كله صفر. وهاي البالكونة الثانية. وهنا عندنا هاي الغرفة الثالثة، هاي الغرفة الثالثة أيضا غرفة مال نفر واحد أو شخص واحد. نتوجه إن شاء الله للصالة، وهاي الصالة مالتها ما شاء الله مثل ما ذكرت الأثاث كله صفر، ميز الطعام صفر، تخم القنفات صفر. وهاي الشقة أمامكم موضح بالفيديو. الشقة البيع مع الأثاث أو البيع بدون أثاث حسب اختيار الزبون. 3 غرف وصالة، وهاي البالكون عندنا الثانية بإطلالة جميلة. طبعا الشقة مشمسة. هذا الشارع العام عندنا، هذا شارع رئيسي وهذاك شارع العام مال البلدية وسط سوق الأربعاء. شقة راقية وحلوة وما تحتاج أي مصرف. البيع مع الأثاث، 3 غرف وصالة، المساحة الإجمالية 140، مساحة البناء 135 متر. كات ملكية طبعا، إسكان، تحويل خلال يومين بإذن الله. وهاي الصالة مالتها ما شاء الله، صورنا 3 غرف وصالة، 3 غرف نوم عندنا وصالة ومطبخ معزول وحمامات عدد 2. تفاصيل الشقة إن شاء الله أسفل الفيديو. تحياتي للجميع، أخوكم محمد صالح، شركة الاتحاد العقارية في تركيا سكاري واسطنبول.